السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا البث المباشر لحصة المعادلات المثلثية les équations trigonométriques dans un intervalle. في الفيديو السابق قمنا بدراسة أو حل المعادلات المثلثية sur R. إذا قمنا بتمرين بحل المعادلات المثلثية في R. في هذا الفيديو سنحاول حل المعادلات المثلثية، بعض المعادلات المثلثية بطبيعة الحال في بعض المجالات. لاحظوا معي هنا لدينا مجال ناقص بي سنقوم بحل المعادلتين سينوس إكس ناقص بي على 3 تساوي 1 على 2 في هذا المجال، ثم tangente إكس تساوي racine 3 dans cet intervalle. Et puis dans la deuxième question, on va résoudre l'équation tangente x moins pi sur 2 est égal à moins 1 sur l'intervalle moins 2p 0. إذن قبل ذلك خصنا نحلو المعادلة في المجال في R، عاد نمشيو نحلو المعادلة في المجالات. إذن نبداو نحلو المعادلات في المجال. إذن نبداو بالمعادلة الأولى اللي هي سينوس إكس موان بي سور 3 إيت إيكال أ 1 سور 2. غادي نحلو هذه المعادلة في R. أول حاجة خصنا نحلو المعادلة في R. كي غادي نلقاو الحلول في R خصنا نديرو التأطير باش نحددو ك، ومن بعد نعوضو ك باش نلقاو القيم. قلنا كاين فيديوهات سابقة قمت فيها بشرح المعادلات والمتراجحات أيضا المثلثية les équations trigonométriques sur R et les équations sur l'un des intervalles. يمكن لكم ترجعوا لهم وتحاولوا تتبعوهم، من بعد تكملوا معايا باش هذا الفيديو، من بعد تخدموا المعادلات في المجال وتكملوا معايا في هذا التمرين. انظروا هنا غادي نرجع للسؤال الاول، لا بروميير كيستيون. غادي نكتب هنا 1 on a sinus x moins p sur 3 est égal à 1 sur 2. اذا المرحله الاولى هو خصنا نقلبوا على واحد الزاويه الفا بحيث سينوس الفا est égal à 1 sur 2، وهذه كاينه في واحد الجدول ديجا كنعرفوها. شنو هي الزاويه اللي السينوس ديالها كتساوي 1 sur 2؟ هاد الزاويه هي P sur 6. Et donc نكتبو هنا on sait que sinus P sur 6 est égal à 1 sur 2. إذا لقينا واحد الزاويه اللي السينوس ديالها يساوي 1 sur 2. مورا شنو خصنا نديرو؟ خصنا دابا نديرو الحلول في R. بعدا خصنا نديرو الحلول في R. دو x إما غادي نديرو تساوي P sur 6 plus 2 kP، ولا كاينه رمز اخر لا كونغريونس، نديرو 3 tirés comme ça et on écrit ici P sur 6 modulo de P. هاد العباره وديك العباره ديال P على 6 زائد 2 كابي بحيث K ينتمي إلى زد راه كيف اما نكتبو هادي، ولكن اذا درنا بلس 2 كابي نديرو هنا غير تساوي، ما نديروش لا كونغريونس. او بيان بلوتو هنا ماشي اكس، نعاود نمحيها هنا لان هنا عندنا، لاحظوا معايا هنا كاينه اكس موان بي سور 3، ما كاينش اكس. لو كان كانت هنا غير سينوس اكس تيغال 1 سور 2 نديرو هنا اكس. الوغ هنا عندنا اكس موان بي سور 3، دونك غادي نكتب هنا اكس موان بي سور 3 هكذا. داكوغ، يعتبر هذه هي اكس ماجيسكيل وهذه هي الفا، دونك اكس اي تيغال الفا موديلو دو بي، و اكس اي تيغال بيان اكس موان بي سور 3 كونغري بي موان بي سور 6 موديلو دو بي. وعيد بالنسبه للسينوس، اذا لقينا واحد الزاويه الفا كنديرو الفا بلس 2 كابي وكنديرو بي موان الفا بلس 2 كابي. نعاود، اذا لقينا الفا كنديرو الفا بلس 2 كابي و بي موان الفا بلس 2 كابي. دونك هذاك الشيء اللي درت هنا، عوض ما نخدم ب 2 كابي درت موديلو دو بي. داكوغ، موديلو دو بي بحال الا كتبنا، غادي نكتبها هنا باش تفهموا اكثر. غادي نديرها هنايا هكذا، هذه غادي ندير هنا غير قاعده. هاي اكس موديلو الفا كونغري الفا موديلو دو بي هي هذه. دونك غادي نكتب هنايا، غادي نكتب هنا اكس est égal alpha plus 2kp avec k appartient à z. دونك هاد الزوج هادو sont équivalents، متكافئتين، عبارتين متكافئتين. داكوغ، اما نكتب x بلس 2 كابي ولا نكتب x
كونغري الفا بلس موديلو دو بي. دونك هادي وهادي راهم نفس التعبير. اما نكتب هادي بعض الاحيان كنكتب هادي وبعض الاحيان ممكن نكتب هاد الكتابه هادي. انا كتبت هادو موديلو في هاد الحاله هادي. في الفيديوهات السابقه استعملت بلس دو كابي. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نقلب على اكس. دونك اكس كونغري. دونك غادي نرجعو بي للطرف الاخر هكذا. شنو غادي تولي لنا بلس بي سور 3 بي سور 3 وغادي ندير بي بلس بي سور 6. دونك غادي نرجعها للطرف الاخر تولي زائد موديلو دو بي ou bien plutôt x congrès. alors غادي نرجعها للطرف الاخر عاوتاني تولي لنا p sur 3 plus p moins p sur 6 modulo 2p. par suite x congrès. alors نحسبوا هاد الجوج هادو. الا جينا نحسبوا غادي نلقاو هنا p sur 2 نتوما من بعد حسبوه نديروا توحيد المقام غتلقاو بان هي p sur 2 باش ما نضيعش الوقت. ou bien x est égal. alors نفس الطريقه نحسبوا هذه. هاي تعطينا p sur 3 moins p sur 6 تعطينا p sur 6. الا زدت لها p تولي لنا 7 p sur 6 هكذا. اذا p sur 3 ولا 7 p sur 6. دونك توحيد المقام. دونك المقام الواحد هو 6. تولي لنا هنا جوج زائد 6 هي 8. 8 ناقص 1 هي 7. وغادي ندير هنايا موديلو 2p. الوغ لقيت هنايا جوج ديال الحلول. ماشي غير جوج، لقيت هنا بليزيور سوليسيون. الوغ شنو خصني ندير دابا؟ خصني نمشي للتأطير لان دابا كنخدم في المجال. لاحظوا معايا هنا السؤال هو عطاونا المجال. نقدر ندير هكا باش تفهموا اكثر. دابا نزيد هذه غير نزيدها غير باش تفهموا اكثر. الا درت هنا ندير هكا. دونك باش تفهموا اكثر الا خدمنا اس دابا كنخدموا في ار. ها هي درت هنا ار مجموعه الحلول في ار شحال كتساوي. دونك بي سور 2 بلس 2 كابي. نحول هاد الموديل ونحولها ل 2 كابي كما قلت لكم هنا في هاد العلاقه. وغادي ندير عاوتاني 7 بي سور 6 وغادي ندير بلس 2 كا بي وغادي ندير كا ابارتيان ا زد. داكور هنا كا ابارتيان ا زد. هنا استخرجنا الحلول في ار ولكن المطلوب منا هو الحلول في موان بي. دونك غادي نجي هنا ونكتب trouvons ou déterminons les solutions de l'équation sinus x moins p sur 3 est égal à la solution de l'équation est égal à 1 sur 2 dans l'intervalle اللي هو moins p. D'accord. Alors خصنا نقلبوا حنا على دابا نقلبوا على لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون دون لانترفال موان بي. شنو غادي نديرو؟ غادي نرجعوا لهاد لي سوليسيون اللي عندنا هنا. لاحظوا عندنا جوج ديال لي سوليسيون في ار لقينا ماشي جوج بلوتو عندنا بليزيور ولكن انا كيتكتبوا على عندنا واحد الكتابه معينه ديالهم. الوغ غادي نرجعوا لهاد لي دو زيكريتور وغادي ناطرهم. اون فا انكادري لي دو زيكريتور دون لانترفال اونتر موان بي اي بي. غادي ندير لهم التأطير باش نحددو كا. غادي نجي نكتب هنا غادي نكتب هنا بار سويت. نجي نكتب هنا. الوغ غادي ناخد هاد بي سور 2 هكذا. بي سور 2 بلس 2 كا بي. غادي ندير هنا المجال اللي عندي هنا اوفير. دونك ندير او ايكال وغادي ندير موان بي وغادي نجي ندير هنا ستريكتومون اللي عندنا هنا اوفير وغادي ندير هنا بي. ها الاولى التأطير الاول. نمشي عند التأطير الثاني. نمشي ناخد الثاني العباره الثانيه الكتابه الثانيه. دونك 7 بي sur 6 plus 2k p compris entre moins p et p. مزيان. دابا شنو خصني نوصل؟ خصني نوصل للكا. خصني نلقى غير كا محصوره بين جوج ديال القيم. داكوغ خصني نأطر كا خصني نلقاها محصوره بين جوج ديال القيم. الوغ شنو غادي ندير؟ نحيد بي بعدا. غادي ندير هنايا موان 1 sur 2 plus 2k 1. نفس الطريقه شنو غادي ندير هنا؟ ندير موان 7 sur 6 plus 2k وندير هنا 1. حيدت بي بحال اللي قسمت على بي ولا ضربت في واحد على بي ضربت في واحد على بي في واحد على بي في واحد على بي باش نختزل بي. واخا نخدم هذه ونرجع لهذه من بعد. نرجع لهذه. دابا بغيت انا دوكا نخلي غير دوكا. دونك هاد واحد على جوج ما خصهاش تبقى هنا.
Donc on va ajouter moins 1 sur 2. Donc moins 1 sur 2 moins 1. من هنا ناقص 1 على 2. تمنا غادي نزيد ناقص 1 على 2. Plus 1 sur 2 plus 2k moins 1 sur 2 plus 1. D'accord. كاع الاطراف زدت لهم واحد ناقص 1 على 2 باش نختزل هذه تمشي مع هذه. غادي تبقى لي هنايا، لاحظوا معايا تبقى لي 2k هكا. نحسب هذه ونحسب هذه. الا حسبتها توحيد المقام ولا نقولوا واحد ناقص النص، واحد زدنا له النص، عفوا نقصنا منه النص، واحد ونقصنا منه النص، غادي يبقى لنا النص. هذا النص زائد جوج ديال النصوصه هي ناقص 3 على 2، يعني 3 ديال النصوصه. مزيان. نزيد دابا شنو غادي ندير؟ نضرب في 1 على 2 تولي لي 1 sur 2 fois moins 3 sur 2 1 sur 2 fois 2k 1 sur 2 fois 1 sur 2. On a multiplié les trois côtés par 1 sur 2 pour simplifier 2 avec 2 باش نختزلوا هاد الزوج مع الزوج. شنو غيتبقى لنا هنا؟ غيتبقى لنا غير كا. دونك هنا وصلنا للكا اللي كنقلبوا عليها 1 sur 4 ici. Ici moins 3 sur 4. داكور. دابا لقينا التأثير ديال كا، ولكن حنا في هاد الحالة هادي خصنا نقلبوا على كا راه ابارتيان ا زد. ما نساوش اي كا ابارتيان ا زد. ما نساوش بان كا كينتمي لزد. الوغ خصنا نقلبوا دابا نديرو واحد المجال باش نلقاو كا كينتمي لزد. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير واحد المستقيم هنا، ان شيما ريبريزونطاتيف للشرح باش نشرحو. شنو غادي ندير؟ غادي نمثل هاد جوج ديال القيم هادو اللي عندي هنا. غادي ندير لينا كاين ناقص 3 على 4 وكاين هنا 1 sur 4. مزيان. دونك عندي جوج ديال القيم. واخا عندي هنايا او ايكال غادي ندير هكا، وهنا عندي ستريكتومون. دونك هنا تكون هاد الشكل. ضروري نديرو هاد المجال لان بعض الاحيان كنلقاو هذا عدد نسبي، نقدروا نلقاو هنا مثلا زوج ولا نلقاو 3. دونك هذا ينتمي للزيد. الوغ واش ناخذوه ولا ما ناخذوش؟ كنشوفوا على حساب واش عندنا هنا ستريكت ولا عندنا او ايكال. داكشي علاش كنديروا هاد المجال هذا. داك نعاود. ممكن هاد الاطراف هادو هادي ولا هادي ممكن يكون ان نونتي غولاتيف، سيتادير ابارتيان ا زيد. يقدر يكون هنا ناقص 4 ناقص 1. الوغ واش داخل في المجال ولا ما داخلش؟ حسب شنو عندنا هنا، واش عندنا ستريكت ولا عندنا او ايكال. داكور. نمشي لهنا وغادي دابا نمشي نمثل دابا لي نومبر غولاتيف لي زونتي غولاتيف كومبري اونتر moins 3 sur 4 et 1 sur 3. نقلب على لي زونتي ناتوريل، نقلب على لي زونتي غولاتيف بلوتو، الاعداد النسبيه اللي قريبه من هادو. واخا نمشيو للزيرو. لاحظوا معايا هذا سالب هذا موجب، هذا سالب هذا موجب. دونك شنو كاين زيرو بعدا راه هنا. هادو كنحسبوا بالاله الحاسبه غادي نلقاو بانه يساوي 0 فيرغول شي حاجه. حتى هذا كنحسبوا غادي نلقاو 0 فيرغول شي حاجه. هنا موان بليتو موان، خصنا واحد الموا هنا. الوغ موان زا غادي تجي من هنا و ان غادي تجي هنايا. حنا غير درنا ماشي ضروري يكون هذا هو العبار، ولكن واحد كيجي خارج المجال وناقص واحد خارج المجال. الوغ شنو هو العدد النسبي اللي ينتمي للزيد وكاين في هذا المجال؟ هو هذا. داكوغ. دونك عندنا ثلاثه، عندنا هذا وعندنا هذا. كنشوفوا غير اللي داخل في المجال هو زيرو. دو كا est égal à 0. Par suite شنو غادي نديرو دابا؟ Par suite غادي نجيو نعوضو دابا هاد الزيرو نعوضوها هنا. هاد الزيرو نعوضوها هنا تولي لنا هكا بي سور 2 بلس 2 فوا 0 فوا بي est égal. هادي تعطينا زيرو تبقى لنا غير بي سور 2. ها الحل الاول لقيناه في المجال موان بي. لقينا الحل الاول في المجال موان بي. ضروري نمشيو دابا للحل الثاني. نمشيو دابا نديرو التأطير ديال الثانيه. قلنا في الاول نعاود نذكر، قلنا باش نحلو هاد المعادله هادي في المجال موان بي شنو درنا؟ مشينا حلينا هاد المعادله في ار بطريقه عاديه. يمكن لكم ترجعوا لواحد التمرين السابق خدمنا غير معادلات في ار وتشوفوا كيفاش درنا خدمنا المعادلات في ار، وانا عاود شرحتها هنايا. دونك لقينا هاد مجموعه الحلول في ار. لاحظوا معايا هنا اس ار، لقينا مجموعه الحلول في ار. شنو نديرو دابا؟ خصنا نحلوا المعادله في المجال موان بي. يعني ناخذوا هاد الحل الاول غنديروا له التأطير باش نخرجوا كا. كي خرجنا كا ايكال زيرو عوضناها في هاد العباره هادي في هاد الكتابه ولقينا الحل الاول. دابا نمشيو للثاني، نمشيو لكتابه التعبير الثاني وغادي نديرو التأطير. غادي نمشي هنا وغادي نكمل. الوغ كيما درنا هنا شنو غادي ندير هنا؟ عندي 7 على 6 مخصهاش تبقى هنا، خصنا نحيدو هاد 7 بي على 6. شنو خصني ندير؟ غادي نزيد ندير هكا ناقص. دونك نزيد لها ناقص 7 على 6 7 على 6 كاملين نزيد لهم ناقص 7 على 6. Donc je vais ajouter moins 7 sur 6 moins 1. هنا moins 7 sur 6 plus 7 sur 6 plus 2 k. هنا moins 7 sur 6
بلس 1 على هذا الشكل هذا. كامل الاطراف زدت لهم ناقص 7 على 6. غادي نختزل هذه، لاحظوا معايا انا نختزل هذه مع هذه، غادي تبقى لي هنا، تبقى لي 2 كا، عفوا هنا ستريكت. نحسب هذه هنا توحيد المقام 6 على 6، واحد هي 6 على 6، 6 ناقص واحد هي ناقص واحد على 6. هنايا عاوتاني ناقص 6 على 6 ناقص 6 ناقص 7 هي ناقص 13 على 6. دابا شنو غادي ندير؟ نفس المرحله اللي درت هنا، نضرب واحد على جوج منا ومنا ومنا باش نختزل الزوج. غادي ندير 1 sur 2 فوا موان 13 sur 6، 1 sur 2 fois 2k، 1 sur 2 fois moins 1 sur 6. نختزل دابا هاد الزوج مع الزوج، ترجع لي هنا k compris entre، نحسبو هادي moins 13 sur 12، وهنا تولي لي moins 1 sur 12. اي ما نساوش دائما اي k appartient à z، علاش راه كاين هنا، لاحظوا معايا كاين هنا k appartient à z. دونك شنو غادي ندير؟ نفس الطريقه اللي درت هنا، ندير واحد لو شيما، وغادي نعاود نوضح هاد الاطراف اللي هما هنا، ناقص 13 على 12 ثم ناقص 1 على 12. عندنا او ايكال دونك فيرمي، ستريكتومون دونك اوفير. دونك المجال اللي عندي هو هذا. Maintenant, je vais déterminer les nombres relatifs, les entiers relatifs appartiennent à cet intervalle. Alors, ناخذو دابا نشوفو اللي قراب من هذا العدد. هذه كون نحسبوها بالآلة الحاسبة غادي نلقاو ناقص 1 فاصلة، داكوغ. هذه من نحسبوها غادي نلقاو ناقص 0 فيرغول. مزيان. دونك شنو هما الأعداد اللي غادي يجيو هنا؟ 0 1 2 3 0 موان 1 موان 2 موان 3. شنو هما؟ 0 غادي يجي هنا لأن 0 كبير على العدد السالبة، دونك هذا سالب هذا سالب، 0 تجي هنا. موان 1 غادي تجي هنا، ها هي موان 1. بالنسبة لموان 2 غادي تجي هنا، داكوغ. دونك موان 1 غادي تجي هنا، كاين موان 1 كاين 0 كاين موان 2. هما الأعداد النسبية لي نومبر اللي كينتميو للزد وقراب لهاد القيم هادو. دونك كا دو k est égal à quoi? Est égal à moins 1. Donc لقينا k est égal à moins 1. alors غادي نمشيو نعوضو، قلنا هاد k est égal à moins 1 نعوضوها في هاد القيمة هادي 7p sur 6 إلا عوضنا بموان 1. لاحظوا معايا إلا عوضنا بموان 1 هنا غتولي لي موان 2، إلا عوضنا موان 1 تولي لي موان 2. دونك غادي نكتب موان 2p est égal المقام الموحد هو 6، غتبقى هنا 7p ناقص 6 في 2 هي 12، داكوغ. وغادي نحسب هذه تولي لي هنايا ناقص كون نحسب 7 ناقص 5 بي على 6. دونك الحل الثاني هو هذا ناقص 5 بي على 6. دونك لقيت جوج ديال الحلول، لقيت بي سور 2. بي سور 2 راه كاين في هذا المجال هذا، موان بي سور 2، حتى هاد القيمه راه كاينه في هذا المجال. دونك لقينا جوج ديال القيم اللي كينتميو لهذا المجال. نولي نشرح علاش درنا هذا التأثير هذا، لان ملي كنخدمو في ار حنا غادي نكتب هنا، حنا ملي كنخدمو في ار لاحظوا معايا هنا وجدنا الحلول في ار. غادي نعاود نشرحها لينا، كنت شرحتها في الفيديوهات السابقه نعاود نشرحها. ملي خدمنا في ار هنا راه عندنا هذا الشكل هذا، هنا عندنا 0، هنا عندنا بي، عندنا موان 2 بي، موان 3 بي، هنا عندنا بي، هنا عندنا 2 بي، 3 بي اكسيتيرا، 4 بي اكسيتيرا. الوغ هادي بي على جوج فين غادي تجي هنايا، ها هي داكوغ. بي على جوج غنزيد لها 2 كاب، غادي نبقى ننتقل بالمجال 2 بي، تجي هنا تجي هنا تجي هنا تجي هنا اكسيتيرا. دونك هاد بي على جوج الا بغيت نزيد لها 2 بي ولا نقص منها 2 بي نبقى ننتقل بواحد المجال الطول ديالو 2 بي. نمشيو 7 بي على 6، 7 بي على 6 تقريبا تجي هنا قريبه لبي هكذا. الا زدت لها 2 بي غادي تجي هنايا، الا نقصت لها 2 بي غادي تجي هنايا اكسيتيرا. الوغ لاحظوا معايا الا مشينا هكا ما غاديش نريضو، غادي يوليو عندنا مجموعه ديال الحلول ما لا نهايه من الحلول. لاحظوا معايا كاملين هادو حلول ديال هاد المعادله، ولكن في ار في المجال ار حنا شنو المطلوب منا؟ لاحظوا معايا بي موان بي. الوغ المطلوب منا هما تحديد هاد هنا بليتو تحديد هاد الحلول اللي كاين في هاد المجال. كنلاحظوا بانه كاين جوج ديال الحلول. الوغ كنديرو نحددهم، وممكن يعطيو لنا هاد المجال، ممكن يعطيو لنا هاد المجال هذا. الوغ باش نحددو هاد جوج ديال المجالات درنا هاد الطريقه ديال التأطير. لاحظوا معايا درنا الطريقه ديال التأطير باش حددنا هاد الجوج اللي هما. دونك هاد بي سور 2 يجي هنا بلوتو ما كاينش شي خطا هنا، لو ما كاينش شي خطا هنا. بي سور 2 7 لا 7 بي سور 6 ما تجيش هنا، بلوتو راني غلط، كتجي هنايا تجي على برا، انا غلطت هنا. دونك الاخرى غادي تجي هنايا،
هكا غادي تجي. راني غلطت هنا. دونك كاين هاد الجوج، كاين هذا وكاين هاد الحل. داكور 7 بي سور 6 تجي هنايا، وهادي بي سور 2 هادي موان 5 بي سور 6 اكسيتيرا. الوغ دابا غادي نكتب هاد جوج ديال الحلول في واحد في الحل. غادي نكتب هنا دونك اس موان بي مجموعة الحلول في هذا المجال هذا هي بي سور 2 اي 5 بي سور 6. إلا طلبوا منا في السؤال نمثلوهم هاد جوج ديال الحلول، مثلا طلبوا منا نمثلو هاد جوج ديال الحلول، شنو غادي نديرو؟ حنا ما طلبوش منا في السؤال، حنا كنفترضو طلبوه منا، قالوا لنا في واحد السؤال اي ريبريزونتي دون ان سيركل تريغونوميتريك لي سوليسيون. صافي طلبوا منا اننا حنا نمثلو هاد الحلول. شنو غادي نديرو في هاد الحاله هادي؟ غادي نمشيو نحدو لا ميزور برينسيبال ديال هادو ديجا سو دي ميزور برينسيبال. علاش؟ لان محصورين في المجال ناقص بي. لا ميزور برينسيبال هي اللي كتكون محصوره في المجال ناقص بي. دونك هادو ديجا سون دي ميزور برينسيبال. ولا باش تعرفوهم كنشوفو ديما البسط مع المقام. الا كان هذا بطبيعه الحال نحيدو الناقص، الا كان هذا صغير على المقام راه ميزور برينسيبال. بحال هنا كاينه واحد، هنا كاينه جوج، هنا كاينه خمسه، هنا كاينه سته. دونك الا كان البسط صغير راه ميزور برينسيبال. الوغ الا بغينا نمثلوهم هادو، غادي نكتب هنا لا ريبريزونطاسيون. هنا ما طرحناش في السؤال. الا ما طرحهاش في السؤال ما نديروهاش، انا غير بغيت نزيدها باش نشرحها اكثر. لا ريبريزونطاسيون دو بي سور 2 اي موان 5 بي سور 6. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو ل بي سور 2 راديان. شحال كتولي بالدوغري؟ هي 90 دوغري. الا مشينا ل موان 5 بي سور 6 حنا ما نديروش 5، نديرو ما ناخدوش سور 2 سور 6 راديان. شنو غادي تولي بالدوغري؟ كنديرو 5 في 180 مقسومة على 6. هنا غادي نحيد هاد الناقص هادي، ما نديرش الناقص في الدوغري، من الأحسن ما نديرش الناقص. داكوغ، من الأحسن ما نديرش الناقص. الوغ هنا باش نحسبوها بالدوغري بهاد الطريقة عطاتنا 150 دوغري. داكوغ، مين نجيو نمثلو راه غادي نمثلو هاد الناقص هادي. الوغ شنو غادي ندير دابا؟ نرسم الدائرة المثلثية. دونك حنا بغينا نمثلوهم، حنا عطاوناش التمثيل، ولكن انا غير زدتها باش نشرح اكثر. دابا غادي نمثل هاد الزوج هادو، هاد جوج ديال القيم. غادي ندير الدائرة المثلثية هنا لو سيركل تريغونوميتريك كوم سا. ما يهمناش لو سيركل واش كبير ولا صغير. نديرو بشحال ما درنا لو سيركل يكون كبير احسن باش يكون باين واضح. ندير هنا لو روبير ليي او سيركل تريغونوميتريك المعلم، خص يكون متعامد ممنظم، تكون زاوية قائمة. هنا ديما كتكون زيرو، هنا كتكون بي. الوغ شنو عندنا هنا؟ عندنا 90 درجة بي سور 2 كتجي هنايا، ما عندنا حتى شي مشكل. هي بي سور 2 ما عندنا حتى شي مشكل، هي هادي صافي نمثلها مباشرة. نمشيو دابا ل 150. هذا لو سونس بوزيتيف. عندنا 150 درجة، ولكن شنو عندي هنا؟ لاحظوا معايا عندي ناقص. أنا حسبت غير 5 بي على 6 لقيتها هي 150 درجة. الوغ دابا عندي هنا ناقص، خصني نمثل هادي. غادي نمشي لو سونس نيجاتيف، غادي مانيش نعبر في هاد الاتجاه، غادي نبدي ديما كنبدي. شوف ديما المنقلة كنحطها هنايا على هاد الجزء هنا او. ديما المنقلة كنحطها على هذا وكنعبر، يا اما نعبر في هذا الاتجاه الموجب ولا الاتجاه السالب حسب الزاوية اللي عندي. هنا عندي زاوية سالبة نيجاتيف، دونك جو في ميزوري دون لو سونس نيجاتيف. غادي نرجع هنا هكذا مزيان. الوغ دابا غادي نرجع هكا في لو سونس نيجاتيف. داكوغ، غادي نرجع في لو سونس نيجاتيف لان عندي هنايا موان. دونك غادي نحسب. كاين هنايا ما عرفتش راه يبان لكم ولا لا، يمكن واحد شويه هكا باش يبان مزيان. هنا كاين زيرو، كاين 0 10 20 30 اكسيتيرا حتى كنوصلو ل 150 لان عندنا هنا 150. دونك غادي نجي ندير هنا هي هادي، ما نديرش هنا نجي. شوف كاين واحد الخطا كيديرو التلاميذ كيكون المنقله بعيده على الدائره وكيجي هنا وكيحط النقطه. لا، نحطها قدام المنقله هكا، اما نحطها من هنا ولا نحطها من هنا قدام المنقله. داكوغ، ما نجيش نحطها هنا ولا نجي نحطها هنا باش عرفت انا واش راني غلطت ما غلطتش. نحطها قدام 150. هي 150 نحطها قدامها ونشد المنقله ونجي هنا وندير هكذا. عاد نجي نرسمها. الوغ هنا غادي نجي نمثل هنا.
غادي نكتب هنايا، نكتب هاد القيمة هادي موان 5 بي سور 6 هكذا، نكتب موان 5 نكتب موان 5 بي سور 6 ونكون مثلت هاد جوج ديال القيم، جوج ديال الزوايا اللي عطاونا هنا. دونك هنا عطاونا التمثيل من هذه الطريقة اللي غادي نديرو باش نمثلوها. وما ننساوش لو سونس بوزيتيف لو سونس نيجاتيف. اول حاجه غادي نرجعوها لمن؟ نرجعوها لا ميزور برينسيبال، ضروري نرجعوها لا ميزور برينسيبال باش نقدروا نستعملوا المنقله غير مره واحده. لا ميزور برينسيبال كتسمح لنا باش اننا نستعملوا المنقله غير مره واحده، ما نستعملوهاش جوج مرات، مابقاوش ندوروا في المنقله. بحال مثلا عطاونا 200 درجه، 200 درجه نستعمل المنقله جوج مرات، خصني نعبر حتى 180 ونزيد لها 20. الوغ حنا كان اذا رجعنا على الميزور برينسيبال نستعمل المنقله مره واحده. مزيان. دونك هذه بالنسبه لا كيسيون ا. نمشيو دابا لا كيسيون 2 اللي فيها طونجونت اكس ايكال راسين 3، نفس المجال. دونك غادي نخدم ندير هنا 2 نديرو هكا ليكواسيون on a tangente x est égal à racine 3. D'accord. غادي نحلو دابا هاد المعادله راسين طونجونت x est égal à racine 3. غادي نخدموها في r بنفس الطريقه، غادي نخدموها في r ومن بعد نديرو التعطيل. on sait que est égal donc tangente، ممكن نكتبوا هاد الكتابه هادي est égal، نحولوا هاد راسين 3 نحولوها لطونجونت ديال واحد الزاويه. شنو هي الزاويه اللي تعطينا راسين 3؟ هي بي سور 3. On sait que tangente pi sur 3 est égal à racine 3. Alors شنو درت؟ خليت الطونجونت وهذه حولتها لطونجونت بي سور 3، كاينه في الجدول tangente pi sur 3 est égal à 3. Donc x est égal. دونك في هذه الحاله ملي كيكون عندنا الطونجونت ما كنديروش الفا موان الفا ولا الفا، كنديرو غير واحد الحل، كناخذوا غير ديك الالفا وكنديرو لو بلوس كابي، كناخذوا غير حل وكنديرو بلوس كابا. رجعوا للفيديو اللي قبل بالنسبه للمعادله ديال الطونجونت تشوفوا كيفاش درنا خدمناها. كنخدموا عندنا غير حل واحد، دونك كنديرو بي سور 3 وغنزيدو لها كابي افيك كا ابارتيان ا زد. هكا كنديرو صافي. هنا كنحبسو. بالنسبه لار هنا كنريضو، ما كنديروش جوج ديال الحلول، كنديرو غير بي سور 3 وكنزيد لها كابي. علاش؟ لان الاخرى الثانيه غادي تكون مقابله ديالها، الا كانوا سيميتري بارابور على الاوريجين كنديرو بليس كابي. دابا شنو غادي نديرو باغ سويت؟ حنا كنقلبوا على لي سوليسيون فين؟ في اي مجال. لاحظوا معايا كنقلبوا على لي سوليسيون في المجال موان بي بي. انا عاد في السؤال الاول. الوغ خصني ندير التعطيل باغ سويت. غادي نمشي ناخذ هذه بي سور 3 بلس كا بي كومبري اونتر موان بي بي، لان عندنا هنا لاحظوا معايا عندنا لانترفال فيرمي خصنا نديرو او ايكال مع هاد الجهه، وهنا لانترفال اوفير نديرو ستريكتومون. هادشي اللي درنا هنا. دونك غادي نحيدو بي تولينا موان زا 1 sur 3 plus k 1. alors غادي نزيدو دابا خصنا باش نحيدو هاد 1 sur 3 on va ajouter moins 1 sur 3. غادي نزيدو ناقص 1 على 3 كلش الاطراف باش نقدروا نحيدو هادي. حنا نقلبو غير على k moins 1 sur 3 moins 1 واخا moins 1 هكا moins 1 sur 3 plus 1 sur 3 plus k moins 1 sur 3 plus 1. دونك نحسبوا هذه. الا جينا نحسبوا هذه نلقاو هنايا موان 4 سور 3، هنا غادي نلقاو كا، وهنا غادي نلقاو الا جينا نحسبوا نلقاو 2 سور 3. دونك لقينا 2 سور 3، لقينا موان 4 سور 3 اي 2 سور 3. نفس الطريقه شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير واحد المستقيم هنا، ما ننساش هنايا اي كا ابارتيان ا زد. ديما نزيدها هنا لان كا ينتمي لزد. لاحظوا معايا هنا كا ابارتيان ا زد. دونك دابا غادي نكمل هنا، غادي نوضح هاد المستقيم هنا ونشوف. دابا غادي نوضع موان 4 سور 3 وغادي نجي هنا وندير 2 سور 3. هنا قلنا فيرمي، هنا اوفير علاش هنا او ايكال هنا ستريكت. الوغ شنو غادي ندير دابا؟ هنا غادي نمشي نمثل الاعداد اللي كتنتمي للزد ومحصوره في هذا المجال ناقص 4 على 3. الوغ بالنسبه لهذه عندنا ناقص ما نساوهاش، كاين واحد الناقص. هذه كتساوي لنا شنو؟ ناقص 1 فاصله. داكوغ ناقص 1 فاصله. هنا كتساوي لنا 0 فيرغول. الوغ بالنسبه ل 0 غادي يجي هنايا ها هو 0، حتى موان زا غادي تجي هنا لان موان زا كاينه موان زا فيرغول، وهنا غادي تجي موان 2 وهنا غادي تجي 1. الوغ اللي عندنا هما هاد الزوج هادو هما اللي كاينين في هاد المجال هذا. دونك كا ايتيغال موان زا و كا ايتيغال 0. دابا غادي شنو نديرو؟ غادي نمشيو نعوضو كا ايتيغال 0 نعوضوها هنا ونلقاو بي، ومن بعد نعوضو بكا ايتيغال 1. الوغ نديرو هنايا هكذا
دونك إلا عوضنا بموان زا تولي لنا بي سور 3 موان بي est égal, وهنا P sur 3 moins plus 0 fois P est égal, d'accord. نعوضو ou bien نعوضو هنا ونعوضو موان زان في هذه الكتابة هذه ونحسبوها، ونوليو نعوضو بالزيرو في هذه الكتابة ونحسبوها. تعطينا P sur 3 وهنا تعطينا موان 2 P sur 3. إذن لقينا جوج ديال القيم هنا، لقينا موان 2 P sur 3 ولقينا P sur 3 جوج ديال القيم اللي الطونجون ديالهم كيساوي لنا راسين 3. الوغ لقينا جوج ديال الحلول، غادي نديرهم هنايا اس، غنجي نكتبهم هنايا دو اس كنخدمو في المجال موان بي بي est égal moins 2 P sur 3 P sur 3. دابا عطاونا قالوا لنا مثلوا هاد جوج ديال الزوايا نفس الطريقه، نديرو التمثيل ديالهم. هنا في السؤال ما تطرحش، ولكن انا قلت زدتها غير باش نستافدو اكثر. الا قالوا لنا مثلوا هاد جوج ديال الزوايا، الوغ شنو غادي ندير هنا؟ غادي نكتب هنا لا ريبريزونطاسيون de 2 P sur 3 et P sur 3. غادي نرجع دابا نحولهم للدوغري. بي سور 3 راديان، هنا عندنا بالراديان صافي. غادي نحولوها للدوغري. شنو غادي ندير؟ هي 180 على 3 دوغري اللي هي 60 دوغري. نمشي ل 2 بي، هنا عندنا موان بلوتو عندنا موان، ولكن ما نحسب الموان ندير غير 2 بي من بعد ندير ناقص. نجي نمثل ندير ناقص. راديان هي 2 فوا 60 داكوغ، لأن بي سور 3 هي 60 وعندنا 2 بي سور 3 نديرها مباشرة هي 120 دوغري. مزيان. دابا غادي ناخد هادو كاملين مكتوبين على الشكل عندنا هنايا لا ميزور برينسيبال، ما عندنا حتى شي مشكل لأننا خدامين في المجال موان بي بي. لو كان عندنا شي مجال آخر ضروري خصنا لا ميزور برينسيبال. دونك غادي نجي نمثل هاد جوج ديال النقاط. دونك نرسم لو سيركل تريغونومتريك، وهنا غادي ندير لو روبير orthonormé direct lié au cercle trigonométrique. سيكون متعامد ومنظم هكذا. غادي ندير هنا او، هذا لو سونس بوزيتيف. الوغ دابا نمشي نمثل، هنا كنبديو من زيرو، هنا كنبديو نحسبو هكا لو سونس بوزيتيف، هكا لو سونس نيجاتيف. الوغ غادي نمثل 60 عندنا بي سور 3 بوزيتيف، دونك غادي نحسبو في لو سونس بوزيتيف. الوغ شنو ندير؟ ندير المنقاله على هاد الشكل هذا ونحسب في لو سونس بوزيتيف هكذا صافي. نحط هنايا لاحظوا معايا 180 زيرو كتجي مع الخط، 180 ولا زيرو كتجي لنا مع الخط، وهذا المركز ديال المنقاله كيجي مع المركز ديال الدائره. الوغ غادي نحسب في لو سونس بوزيتيف لان عندي بي سور 3 بوزيتيف، غادي نحسب في لو سونس بوزيتيف. غادي نحسب 60، دونك عندي 10 20 30 40 50 60. دونك تجي هنا غادي ندير واحد النقطه هنا، ومن بعد غادي نمشي نلصق هذا الاصل مع هذه النقطه هذه، غادي ندير هكا وغادي نجي نكتب هنا بي سور 3. هاني مثلت الاولى. نمشي للثانيه. الثانيه فيها 120 ولكن ما ننساوش كاين واحد الناقص هنا. لاحظوا معايا كاين واحد الناقص، دونك 120 ولكن في لو سونس نيجاتيف. الوغ خصنا نقيسو ولا نعبروا هاد الزاويه في لو سونس نيجاتيف، ما نمشيوش لو سونس بوزيتيف. كي نديرو لو سونس بوزيتيف هو هذا، لو سونس نيجاتيف هو هذا. ديما غادي نبدي من هذا المستقيم ونبدا نعبر، غادي نعبر 120 من هنا، ما نعبرش من هاد الجهه الموجبه. غادي نشد المنقاله نحطها بنفس الطريقه كما درنا قبيله. غادي نقلبوا المنقاله دابا وغادي نحسب منها بشحال، نحسب 120 درجه. غادي نحسب هنا كاينه 0 20 60، ما نحسبش لتحت لان لاحظوا معايا تحت كاينه 180 170، ما يمكنش نحسب نبدي من زيرو. دونك نبدي ديما من زيرو ونمشي حتى كنلقى 120 هي هذه. دونك غنجي ندير هكا، هذه 120. ولا في الطونجون ديما غادي يكونوا هادو متقابلين، هادو ديما كيكونوا متقابلين صافي. هاد الجوج ديال النقط غادي يكونوا متقابلين في الطونجون، ولكن انا رسمتها باش تعرفوا كيفاش دير ترسموا الزاويه السالبه. دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نجي نكتب هذه موان 2 بي سور 3 ونكون مثلت هاد جوج ديال الزوايا هنا
في الدائره المثلثه. ماشي مطلوب منا ولكن انا زدتها لان الا ما كانتش مطلوبه بلا ما ترسموها، الا ما كانتش مطلوبه في السؤال بلا ما ترسموها. فاش نرسموها الا كانت مطلوبه في السؤال قالوا لنا اي ريبريزونتي لي سوليسيون سور لو سيركل تريغونومتري. هذا هو السؤال اللي تطرح، اي ريبريزونتي لي سوليسيون دون لو سيركل تريغونومتري. ما كانش هذا السؤال ما ترسموش، انا غير زدتو باش نشرح هذا السؤال هذا. نمشي دابا لا كيسيون دو résolvons dans moins 2p0 l'équation tangente x moins p sur 2 est égal à moins 1. alors نحلو هاد المعادلة هادي في المجال موان دو بي زيرو. اول حاجه قلنا خصنا نحلو المعادله فاش خصنا نحلو المعادله في ار. اول حاجه نحلو المعادله في ار، عاد من بعد نديرو التأثير. الوغ نزيد ندير هنا خصنا نقلبو دابا على شي زاويه الطونجون ديالها كتساوي ناقص واحد. نقلبو على شي زاويه الطونجون ديالها كتساوي ناقص واحد. غادي نكتب هنا اون سي كو ديما نمشيو ناخدو غير العدد الموجب اللي هنا ونقلبو على الزاويه اللي الطونجون ديالها كتعطي مع واحد هي بي سور 4. دونك نرجع هنا غادي نكتب موان نضرب في الناقص ونضرب في الناقص باش نوصل لهاد الناقص واحد. طونجونت موان بي سور 4 بلوتو غادي نحيدها بالبلونكو موان زاد. هاد الناقص ما خصنيش نديرها هنا، داكوغ. دونك عندي طونجونت بي سور 4 نخليوها. دونك ضربت في الناقص منا ضربت في الناقص منا مزيان. الوغ واحد القاعده شنو كتقول؟ القاعده درتوها في لابارتي 1 ديال لا تريغونومتري. moins tangente x est égal à tangente moins x. هذه هي القاعده اللي درتو. دونك هاد الناقص اللي على برا ممكن ندخلوها لداخل، هي والسينوس كيف عندهم نفس القاعده الا الكوسينوس. الكوسينوس ما يمكنناش ندخلو الناقص لداخل، ولا نطبقوها هنا. دونك هاد الناقص تدخل لداخل ولا الناقص ممكن ندخلوها لداخل. غتولي لنا tangente moins p sur 4 est égal à moins زا. مزيان لقينا دابا هاد الحل هذا. دابا نقارنوها مع هادي. دونك هنا لقينا ناقص واحد هنا x moins p sur 2 هنا moins p sur 4. دونك par suite هاد x moins p sur 2 اللي هنا هادي نعتبروها x كبيره، نعتبروا بحال اللي عندنا x كبيره غادي تساوي لنا هاد القيمه هادي بلس كابي est égal à moins p sur 4 plus kp avec k appartient à z هكذا. داكوغ. دونك ناخدو هنايا بحال اللي عندنا اكس كبيره نديرو هاد اكس كتساوي لنا الفا بلس كابي. هذا هو الطونجونت كنديرو غير واحد، كنديرو غير واحد الحاله هادي كنديرو الفا بلس كابي، ما كنديروش الفا بلس دو كابي، الفا بلس كابي. الوغ انا كنقلبو هنايا ما كنقلبوش على اكس موان زا موان دو موان بي سور دو، كنقلبو على اكس. الوغ حنا نقلبو على اكس نديرو اكس ايتيغال. غادي نرجعو هاد بي سور دو نرجعوها للطرف الثاني. غادي نكتب هنا بي سور دو نغيرو الاشاره غادي ندير موان بي سور 4 غادي ندير بلس كابي غادي ندير كا ابارتيان ا زد هكذا. دونك اكس ايتيغال. الوغ نحسبو هاد الجوج هادو كنوحدو المقام غادي نلقاو بي سور 4 بلس كا بي افيك كا ابارتيان ا زد. نلقاو على هاد الشكل هذا اكس ايتيغال بي سور 4. داكوغ. نعاود قلنا باش نحلو هاد المعادله هادي خصنا نقلبو على شي زاويه الطونجون ديالها كيساوي ناقص واحد اللي هي موان بي سور 4. دونك درنا هاد العمليات. دونك طونجونت موان بي سور 4 اللي عرفها يديرها مباشره ما كان حتى شي مشكل اللي عرفها، ولكن اللي ما عرفش الطريقه يمشي بهاد الطريقه، اللي خاف يغلط يمشي بهاد الطريقه، سينو الا حافظها يقدر يديرها مباشره ماشي مشكل. هادي صحيحه غير في سينوس والطونجونت، اما الكوسينوس لا، الكوسينوس ما يمكنليش ندخل الناقص لداخل. داكوغ. نمشي دابا من لقيت هاد الفا غادي ندير هاد القيمه اللي هنا كامله نعتبروها اكس ماجيسكول كتساوي لنا الفا بلس كابي. ها هي هادي كتساوي لنا الفا. الوغ نرد بي سور دو للطرف الاخر غتولي لنا بي سور دو موان بي سور 4 اللي هي بي سور 4. مزيان لقينا اكس، ولكن حنا ملي كنقلبو على لي سوليسيون في المجال موان دو زيرو. دونك شنو نديرو؟ دو خصنا نأطرو نديرو هكا بي سور 4 plus kp compris entre moins 2p
اي زيرو. داكوغ سنأطروهم هنا في موان دو بي زيرو كيما درنا في المعادلة السابقة. باغ سويت غادي نحيدو بي تبقى لنا موان دو 1 sur 4 plus k 0. الوغ غادي نزيدو دونك غادي نقلع هاد واحد على 4 يولي لي 1 sur 4 موان 2 moins 1 sur 4 plus 1 sur 4 plus k moins 1 sur 4. داكوغ زدت كاع الأطراف ناقص 1 على 4 باش نقدر نختزل هاد 1 على 4. دونك زدت منا ناقص 1 على 4 منا ناقص 1 على 4 منا ناقص 1 على 4. غادي ناخد ورقة أخرى ونكتب النتيجة هنايا. بالنسبة للنتيجة دونك نكتب هنا باغ دونك لا الوغ منعاودوش التكرار ديال هاد الروابط. دونك غادي نحسبها مباشرة هنا. غادي نحسب هادي، لاحظو معايا هنا نكتبها نديرها لكم هكا باش تبان. دونك غادي نحسب هادي هنا كون نحسب هادي تولي لي هنايا 8 sur 4 8 sur 4 moins 9 sur 4 moins 9 sur 4. هنا و جو في سامبليفي تبقى لنا 4 كا وهنا تبقى لنا moins 1 sur 4 هكذا. هكا تولي هاد الكتابة هادي. الوغ اي منساوش اي كا ابارتيان ا زد ديما خصنا نزيدوها هادي اي كا ابارتيان ا زد. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير واحد المستقيم على هاد الشكل هذا ونمثل هادو ناقص 9 على 4 ثم moins 1 sur 4. مزيان. دابا عندنا او ايكال غادي نديرو هنايا هكا اوفير فيرمي. هنا عندنا ستريكت غادي نديرو هنايا اوفير يمشي على برا. دونك المجال اللي عندنا هو هذا المجال اللي راه هنا لان كا محصور بين ناقص 9 على 4 وناقص 1 على 4. دونك هذا هو المجال اللي عندنا. هادي من نحسبوها كتعطينا شنو؟ ناقص 2.5. المهم نقدر نحسبها دروك ناقص 2.25 على هذا الشكل هذا. هذه كتساوي لنا ناقص 0.25. الوغ دابا نمشي نمثل دابا الاعداد اللي كتنتمي للزيت وقريبه من هذه بحال زيرو. فين غادي يجي زيرو؟ غادي تجي هنايا. علاش؟ لان هادو اعداد سالبه. هنا ناقص 2.5 مورا شنو غادي تجي مباشره؟ العدد النسبي اللي مباشره مورا شنو هو ناقص 3 مباشره. غادي يجي مورا هذا هو ناقص 3. الوغ ناقص 2 غادي تجي هنا وناقص 1 غادي تجي هنا. بليتو وي ناقص 1 غادي تجي هنا هكا غادي تجي. دونك هادوما الاعداد اللي عندي ناقص 2 وناقص 1 هما اللي كاينين في هذا المجال. دونك k est égal à moins 2 ou bien k est égal à moins 1. شنو غادي ندير؟ غادي نمشي نعوضهم في هاد معايا. غادي نمشي نعوضهم في هذا اللي اثرت هنا. اللي اثرت هو بي على 4 زائد كاب بي. بي على 4 زائد كاب بي. غنعوض هنا بي على 4 موان 2 نديرو موان بلس 2 فوا هاكا ندير فوا موان 2 فوا بي est égal à p sur 4 moins 4 p est égal. ونحسبو هادي إلا عوضنا موان زاد تولي لنا p sur 4 plus plutôt plus 2 fois moins 1 fois p est égal à p sur 4 moins 2p. ونحسبو هادي. الوغ هنا توحيد المقام 4 على 16 على 4 ناقص 15 على 4 بهذا الشكل هذا. الوغ كاين شي خطأ هنايا درنا شي خطأ. موان 2 عوضنا موان 2 4 لأن خصني المجال اللي خصني هو ناقص 2. نعاود نشوف هنا باش ما نغلطش. دونك هنايا حيدت بي بقات لي هاد الكتابة هادي مزيان. الوغ نزيد لها هاد الكتابة. دونك هنايا 8 على 4 هي 2 دونك ناقص 9 مزيان. دونك هنايا كاينه ناقص 2 بليتو هنا اللي غلطت. هنا غلطت. شوفوا لاحظوا معايا هنا كاينه كا نعاود نكتبها. شوفوا هنا كاينه كا ما كايناش دو بي. دونك نتوما تقدروا تغلطوا في هذه. حاولوا تركزوا مزيان. هنا ما كاينش دو كابي كاين غير كابي. لاحظوا معايا كاينه غير كابي ما كاينش دو كابي. دونك انا كنت غلطت. الوغ شنو ندير؟ نحيد هاد الزوج هادي نحيد هاد الزوج هادي ونحيد هاد الزوج هنا. دونك هو لان عندنا غير كابي ما عندناش دو كابي.
نحيد دابا نمحي هادي، نحيد هادي. دونك ممكن نتوما تغلطوا في هادي، خصكم تركزوا مزيان ترجعوا لدوك الحلول اللي عندنا تما باش تقدروا تخدموا. الور تساوي، نكتبها هنا. دونك عندي هنايا بي، وهنا غادي تكون عندي موان دو هكذا، هنا غادي تكون عندي موان بي، دونك موان بي هكذا تساوي. الور تولي عندي هنايا بي على 4 موان دو بي، كنجيني واحد المقام الواحد هو 4، غتولي لي هنا بي، وغادي ندير ناقص 8 بي. هنا المقام واحد هو 4، دونك غندير هنا بي ناقص 4 بي تساوي 4 ناقص 7 بي على 4 على هذا الشكل هذا. ثم هنا غادي نحسب هادي، غتولي ناقص 3 بي على 4. دونك لقيت الحلول ديال المعادلة، لقيت الحلول ديال هاد المعادلة هادي طونجونت اكس موان بي سور 2 تيكال ا موان 1 في موان 2 بي 0. الوغ علاش اكتشفت هذا الخطأ ديالي؟ لأن من حسبت لقيت واحد العدد اللي ما كينتميش لذاك المجال. ناقص 15 على 4 كتعطينا الفصيلة، حنا راه بغينا في ناقص 2 بي، دونك هنا تما عرفت بلي كاين عندي الخطأ. دونك كنتو نتوما من توصلوا لواحد الحل بعدا شوفوا داك الحل واش كاين في داك المجال. لا ما كاينش، الا ما كاينش في داك المجال دونك راه كاين شي خطأ. هنا لا، مثلا 7 على 4 راه كتعطينا واحد فاصلة، ماشي مشكل. انا خص يكون ديما هاد العدد على هاد العدد خص يكون بين ناقص 2 و 0، بين ناقص 2 و 0. دونك اس انا كنخدمو دابا اس في المجال موان 2 بي 0 ايتيغال، عندنا جوج، عندنا ناقص 3 بي على 4 ناقص 7 بي على 4. مزيان. دونك حلينا هاد المعادلة في المجال اللي مطلوب منا ناقص 2 بي 0. لأين عطاونا قالوا لنا نمثلو هاد الدوال، عفوا هاد القيم، قالوا لنا نمثلو هاد القيم. غادي نكتب هنا 2 moins 3p sur 4 et moins 7p sur 4. الو بالنسبه لهذه راه ايتي ميزور برينسيبال. موان 3 لينا 3 صغيره على 4. شوفوا اون فوا نلقاو البسط صغير من المقام صافي. هنا 7 كبيره على 4، الوغ خصنا لا ميزور برينسيبال. دونك شنو غادي ندير هنا؟ عندنا ناقص 3، واخا نديرو هنا غير ما نديروش ناقص، من الاحسن نديرو غير 3 بي على 4 راديان، نحولوها تولي 3 في 180 باستعمال الآلة الحاسبة. شحال غادي نلقاو هادي؟ غادي نلقاو 135 درجة، ولكن مع الموان نجيو في السونس نيجاتيف. دابا كنحسبو غير العدد الموجب، عندنا ما نديرو بالموا هنا في الدوغري. غادي نمشيو هادي خصنا نحولها، قلنا لأن هادي ماشي ميزور برينسيبال، هنا صعيبة باش نرسموها هكا، خصنا نستعملو الآلة الحاسبة بزاف د المرات. الوغ ايتيغال ولا كونغري، كنديروها ككونغري، خصنا نحولها. شنو غادي نديرو باش نحولها لا ميزور برينسيبال؟ نشوفو شي عدد من مضاعفات 4 قريب ل 7 هو 8. دونك ممكن ندير هنايا موان 8 بي بلس بي. لاحظوا معايا بان هذا البسط هذا هو موان 7 بي، لا بي ناقص 8 هي ناقص 7 موديلو دو بي. ضروري نديرو هذا موديلو دو بي كونغري. الوغ نقسمو دابا هادي على هادي، تبقى لنا موان دو بي بلس بي سور 4 موديلو دو بي. داكوغ. الوغ هادي 8 على 4 هي 2. الوغ هنا في هاد الحالة ملي كيكون عندنا لا كونغريونس دوكا بي كنحيدوها، شنو غيتولي هنا؟ غيتولي بي سور 4 موديلو دو بي هكا يتولي. دونك هادي راه هي نفسها في نفس المكان في الدائرة المثلثية، بي على 4 وناقص 7 بي على 4 رانا في نفس المكان، لأن بحال غير بي على 4 نقصنا منها دورة. شوفوا معايا بي على 4 نقصنا منها دورة غتولي في نفس المكان. دونك يكفي أنني نمثل بي على 4 ونحط هادي تما. داكوغ. الوغ بي على 4 راديان هي 45 درجة. داكوغ. دابا نمشي نمثل هاد القيم. دونك الدائرة من بعد ندير لو روبير autonomie liée
au cercle trigonométrique. بهذا الشكل هذا. الوغ دابا نمشي نشوف عندي هنايا ناقش كامله بها بالموان ديالها كتعطينا 45. لاحظوا معايا بها بالموان ديالها كتعطينا بلوس. دونك ماشي نقولوا هنايا خصنا نشوف لو سونس نيجاتيف بي على 4، لا، عندنا ناقص 7 بي على 4 حسبناها باستعمال هاد الاشاره ديالها، عطاتنا هنا واحد القيمه موجبه تكافئ واحد القيمه موجبه كونغري ا بي سور 4. دونك نمشيو نعبروا هاد بي سور 4 في الاتجاه الموجب اللي هو 45 درجه. الوغ شنو غادي ندير هنا بهذا الشكل هذا، ونعبر منها 45 درجه. لاحظوا معايا 0 40 ها 45 درجه. نحط هنا، ما نجيش نحط هنايا القلم انا باش عرفتو واش هنا ولا هنا ولا غلطت هنا. نحط هنا قدام هاد الشرطه اللي هنا قدام 45 ونشد المسطره على هاد الشكل، عاد نرسم هكذا. شنو ندير هنا؟ هنا ما نديرش ندير بي على 4، ندير هاد القيمه اللي عطاونا هنا في الاول، وغادي ندير هنا ناقص 7 بي على 4. علاش؟ لان بي على 4 راها كاينه هنا 45 درجه. شوفوا بي على 4 الا نقصنا منها، دوك هذا لو سونس بوزيتيف، ها هو نديرو هنا، هذا لو سونس بوزيتيف. هيا بي على 4 الا نقصت منها 2 بي فين غادي تجي؟ ما معنى نقصنا 2 بي؟ يعني نقصنا دوره. هيا ناقص 2 بي غتولي هنا هي ناقص 7 بي على 4. لاحظوا معايا بي على 4 ناقص 2 بي هي ناقص بي 7 بي على 4. دونك هنا مثلنا ناقص 7 بي على 4. دابا نمشيو نمثلو هنا عندنا موان 3 بي سور 4. لاحظوا معايا موان 3 بي سور 4. اللي عندنا هنا 0 نمشيو هكا حتى نوليو موان 2 بي. هذا هو المجال اللي عندنا. دابا نمثلو 135 واش لو سونس بوزيتيف ولا لو سونس نيجاتيف؟ 135 واش لو سونس بوزيتيف ولا لو سونس نيجاتيف؟ هنا شنو عندنا موا. الوغ خصنا نمثلوها في لو سونس نيجاتيف لان هذه سالبه. انا حسبت غير الموجب. دونك عندنا هنا موا، دونك غادي نمشيو في لو سونس نيجاتيف. دونك شنو غادي ندير؟ نكحس شويه هكا باش يبان لنا. الوغ غادي نمشي نقلب المنقال على هذا الشكل هذا، فوالا، وغادي على هذا الشكل هذا، وغادي نحسب في لو سونس نيجاتيف. هذا لو سونس بوزيتيف غنولي هكا، غادي نحسب شحال 135. دونك هذه 130. لاحظوا معايا 135 هي هذه، دونك هي هذه 135. ولا كي قلت لكم قبيلات راه المقابله ديال هذه غادي تجي هنا، المقابله ديال هذه النقطه، لان في الطونجونت كيكون عندنا جوج دائمات، جوج ديال الحلول. اذا لقينا غير حل نديرو المقابل ديالو، المماثله ديالها، عفوا المماثله ديالها ماشي المقابله، المماثله. دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نكتب هذه القيمه هذه اللي هنا، غادي نكتبها هنا. دونك هذه القيمه اللي عندي هنا، هذه القيمه هي اللي غادي نكتب هنا، وغادي نكتب هنا ناقص 3 بي على 4، ونكون مثلت الحلول اللي عندي في هذه المعادله. دونك سالينا هذا التمرين ديال المعادلات في المجال. في التمرين المقبل سندرس ان شاء الله المتراجحات لي زينيكواسيون تريغونومتريك، المتراجحات المثلثيه. دونك غنعطيكم تمرين باش تخدموه ومن بعد نصحوا المتراجحات المثلثيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.